يلا اطلع شوف بسم هتعمل ايه. الله. ماشي، انت متحمس ليه كده؟ اصبر. ما انا متحمس عايز اشوف يعني هتعمل ايه. ما انا متحمس عايز اشوف يعني هتعمل ايه. دي مقفولة دي يا ميدو؟ اه مقفولة. مقفولة. يلا يا جدعان خشوا. يلا بسم الله. لا ثانية بس. مش عارف ايه اللي حصل. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا البيت ده تقريبا كله على خشب. بص، هو في صوت فوق. هو صوت تقريبا حد مشغل. مش يا باشا الكلام ده كله يلا بس. تقريبا مفيش حد، صح؟ كده كده نوطي صوتنا. لا مفيش حد بس مش هتفتح. بص، انا تليفوني التاني فين؟ هنا؟ تليفوني التاني فين؟ ماشي يبقى في البلاي ستيشن. يلا اطلع شوف بسم هتعمل ايه. الله. ماشي، انت متحمس ليه كده؟ اصبر. ما انا متحمس عايز اشوف يعني هتعمل ايه جديد. ماشي، ما احنا هنشوف، متقلقش. بسم الله. دي مقفولة دي يا ميدو؟ اه مقفولة. بس الصوت انا مش فاهم. صوت اغاني. ماشي، ما احنا مش هنخاف، احنا هنبتدي ايه؟ احنا خلينا نشوف ايه الفوق. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده حد ساكن يا ابني هنا؟ مفيش، صح؟ خلي ايدك امسك من النص عشان المايك. واحدة واحدة. هتجري ولا ايه؟ بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. ايه ده؟ ايه ده اصلا؟ ايه ده؟ هو كان في حد؟ في حد نايم هنا باين. بس الراجل شكلها جديدة. احنا طلعنا من كده. بقول لك ايه، انا سامع صوت البيضة اللي كده الوش دي. ونشوف فين. من هنا بس. ماشي. خلي بالك، خلي بالك. خلي بالك يكون في حاجة في السقف ولا حاجة. الدنيا هنا قديمة. ايه ده؟ ايه ده؟ حاسس بص. بس تقع. هو ايه ده؟ ماسك تقع، مش بص تقعش عارف. على الطرف. مش عارف ايه ده. انا اول مرة اشوفها.
نظبط كده ما حدش يقرب. مش على الطرف يا انس. الارض بتهز. ايه ده اصلا؟ خلي بالك يا انس ما تقفش على الطرف. انا مش فاهم دي اتفتحت كده ازاي. الفكرة أنا مش فاهم ايه تحت اصلا. هو الأوضة اللي تحت مقفولة فعشان كده فتح من هنا يعني. خلي بالك يا انس في خيالات شكلها غريب اصلا. والموضوع مريب. شكلها هو ايه غريب. ده؟ هو ليه الأوضة دي عاملة كده؟ شكلها غريب جدا. يعني الأوضة التانية جديدة ودي مش ايه عارف. ده ازاي مرشح؟ فيها حريقة. اه. بس في شياط هنا اهو. دي حاجة كتاب. ايه ده مين ده؟ ارميهم بقى، ارميهم يا عم كده. ارميهم. ارميهم فيهم حاجة. ماشي، انا لو كنت في سطح ايه ده؟ سلاح. ده سلاح تنظيم الجهاز. مين دول؟ معرفش. الصوت هنا يا جدعان، الصوت هنا. بسم الله. الصوت هنا يا جدعان. الباب ده احنا كنا قافلينه واتفتح ليه؟ نشوفهم كده ايه. هو دي أوضة تانية صح؟ اه خش خش. عشان بس الباب ده يقفل علينا. نشوف ده ورانا ولا ايه؟ خش خش. ايه ده؟ الأوضة دي عاملة كده ليه بس؟ طبعا البيت قديم يا جماعة زي ما انتم شايفين كده. وواضح يعني الغريب إن الأوضة دي شكلها جديد شوية. الأوضة اللي فيها شكلها تحس كده زي حل. في حد كان واقف هنا؟ لا لا، في حد كان واقف هنا. لا. ما تسيبنا نطلع نقعد بقى. ماشي، هو أنا حاسس بحد بس. طب يلا بقى نمشي. لا لا، يلا نمشي يلا نمشي. لا، حد جه وقف هنا ما احنا فتحنا حسيت ان هو كان جوه وطلع. لا، طب يلا نمشي. من جوه لا ليه؟ طب يلا نمشي يلا نمشي. كله سيبك من الحاجات دي، يلا نمشي يلا نمشي يا عم. نجوم الناس دي ولا وأرقام وكتابات في حاجة هنا ماشي. لا لا لا. طب يلا نمشي. خلي بالك يا ناس ما تمشي على الطرف. في حد تحت. حد تحت. مش عارف. جسمي ابتدى ينام. هو في حد تحت؟ لا لا. ايه ده، في حد لسه؟ في حد هنا؟ أنا شايف حاجة بس مش عارف ده طيب. في حد هنا؟ يلا نمشي يلا نمشي. الصوت اللي كان شغال سكت. ايه ده؟ في السقف بينزل. صح ولا ايه؟ بقولك يلا نمشي من هنا. يلا طب نمشي. يا ناس يلا نمشي. نيجي نحصل نفسنا وبعد كده نيجي.
ايه ده؟ تعالى هنا، تعالى هنا كده. هو الباب ده مش تحت دلوقتي لما مقفول؟ ازاي مفتوح هنا؟ هات كده، هات بص، امسك كده نور. امسك كده والله اهو. الباب ده مش من تحت مقفول اهو. الباب ده مش من تحت، ده مش من تحت مقفول. الباب اتفتح تحت والله. الباب ده كان مقفول، الباب اللي انا كنت بزقه كان مقفول بجد. ربنا. الباب اللي انا كنت بزقه اهو، الفردتين مفتوحين اهو. تعالى كده، الفردتين مفتوحين وربنا اهو. يلا بقى نمشي كده. لا لا، اخرج على مهلك، اخرج على مهلك، اخرج على مهلك، اخرج على مهلك بس. يلا اقفل، ما تخافش، اقفل. شكلك ما جيتش هنا بقالك كتير، ها؟ يلا اصبر، عشان الباب اللي تحت ده لو مفتوح ممكن يبقى فيه مشكلة، ممكن ما نعرفش ننزل اصلا. ماشي ماشي اهو. خلينا انا طيب في الاول. ايه ده؟ خلينا انا طيب في الاول. ايه ده؟ خلينا انا طيب في الاول. ايه ده؟ خلينا خايف في الأول. ايه ده؟ ايه اللي مشي ده دلوقتي؟ لا، ما احنا هنفضل خايفين. جيبونا انا في الأول ده كده. امسك اهو، بص، مش الباب ده اللي كان مفتوح اهو. ده باب الأوضة، ده باب الأوضة. يلا بقى وبكده زي ما انتم شايفين دي تبقى نهاية الفيديو اللي انتم شفتوه. طبعا انا ما عملتش مقدمة لان هو الفيديو اصلا يعني ميدو ما بيعرفش يصور وكان خايف ومرعوب، وعشان تبقوا فاهمين الموضوع ما كانش متحضر له خالص. والبيت ده بتاع ميدو اللي هو كان بيصورني انا وبيبو، وهو كان خايف ومرعوب وكان عمال يقول لي لا، وابويا محرج علينا ما نروحش هناك وما اعرفش ايه. فانتوا لو حاسين ان الفيديو ده في حاجة مريبة في البيت ده وعايزيني اروح هناك تاني، فمطلوب منكم ان انتوا تقولوا لي ده في كومنت، تقولوا لي ده على الانستجرام، تقولوا لي ده في اي مكان بقى انتوا عارفينه. اللينكات عندكم تحت. اهم حاجة ان انتوا لو اول مرة بتشوفونا هنا تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس، تعملوا لايك للفيديو عشان غيركم يشوف الفيديو. يمكن غيرك او غيرك لما يشوف الفيديو يعرف يساعدنا، او يقول لنا الفيديو في حاجة، مفيش حاجة، في حاجة شافها، بس في كام لقطة في الفيديو تدل ان البيت ده 100% في حاجة. هو حتى ما شاف الفيديوهات اللي احنا بنعملها وفيها حاجات من هذا النوع، فقال لي طب تعالى اوديك هناك ونشوف يعني ايه هتعمل ايه. وفعلا لما رحت وما نزلنا من البيت في حاجة غريبة، في عينين كانت منورة في الفيديو. لو الكاميرا هتقع. طبعا اللي شاف الفيديو كويس ومن غير ما يقدم ولا دقيقة كده هيعرف اللي انا بقول عليه. مبسوط جدا ان انا عندي عزوة حلوة زيكم، ومبسوط جدا بحبكم وبدعمكم. متشكر جدا ليكم، ولكل حد اما بنغيب بيسأل علينا ويطمن. وانا عارف ان احنا مقصرين معاكم والله، بس غصب عننا. وطبعا الاحداث اللي حاصله اليومين دول في اخواتنا في غزه وفي كل مكان مخليه الموضوع يعني الواحد متضايق بس شويه. وطبعا طول ما الناس دي تعبانه احنا كمان تعبانين، ومحدش هيبقى مرتاح ابدا. يا رب يعينهم ويصبرهم ويكون لهم يا رب سند. وعايز اقول لكم ان ايا كان حالك دلوقتي احمد ربنا عليه، لان الناس دي حالها صعب قوي دلوقتي.
احلى ناس في الدنيا، عزوة انس وهلا. يا رب تبقوا كويسين وبخير. هصور تاني هناك لو حسيتوا ان فعلا المكان ده فيه حاجة واحنا نروح هناك تاني، فدي هتبقى متوقفة عليكم وعلى كومنتاتكم. احلى ناس في الدنيا. السلام.